اقتل أرسل وانحر والعصر كعصف لؤلؤا شأن تعلم كأسا يدرأكم اقرأ شئتم لم يلد نصبت أشهد بغيا فتنة تذهل يجعل أجرهم أشفقن أتممت أستغفر الحمد قلتم أحد جعل وجد ولد قتل ختم شرح حسد ضرب كسب عمل حسب علم عهد سفه سخر أذن شرب يئس حبط حسن لعن قتل فعل رسل تزر منع وجد نذر كتب بلدا أسفا حرما عرضا ثمنا جنفا عددا ملكا وطرا رشدا عنب بيد أجل ثمن مسد سعد لغد شجر ذكر ملك عمل غبرة كتب ظلل زبد بشر رجل حرج دية رسل قدر عم قيمة زوجت مسلمة يتفجر بقوة توليتم من يقول من يوم قوسين زوجا يوم يرونها توبة قومي صوما قوما سوف مولود كيدا كيف رويدا أين قريش هدينا هيهات عليهم ويل حيث الظنون الرسول السبيل المطهرين من قبل فمن تاب ينفو أنزل والأنف أنشأنا منثورا ظننتم ثمنا قليلا خلق جديد من حكمة من علم عن أمر من غير من خير نوحا هدينا فمن أوتي أنعمت ينهون ينعق تنبت من بعد من بطون من بني من بين زوج بهيج
سميع بصير أمدا بعيدا حديث بعده محيط بالكافرين عليم بما كانوا من نطفة من يكفر من وجدكم من ورق قصر مشيد نوح وعاد ليلة مباركة بشر مثلنا جاء جيء سوء أولياء دعاء يشاء ما أصاب بني آدم ما أمر كما أرسل إلى أجل دابة حاجه والصافات ولا تحاضون ولا الضالين أتحاجوني ألف لام ميم ألف لام ميم صاد ألف لام را ألف لام ميم را كافها يا عين صاد طه طاسيم ميم طاسين ياسين صاد حميم حميم عين سين قاف قاف نون الله تالله من الله رسول الله سبحانك اللهم قالوا اللهم بسم الله بالله لله أعوذ بالله قل اللهم سبيل الله تجلى تولى يضل حل فصل صلاتي